السلام عليكم الناس، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم فيديو ديال سوين دي فيزاج. صافي لونطون ما درتوش، وكنت كل نهار كنبغي نديرو كنقول اون فيت خليت تنفيلميه ولكن عجز ندير الدره وندير سوين دي فيزاج. الوغ كيف بديت نعطل فيه تكسب هاد النهار قررت نحيد العجز. ومهم دايره الدره نوبخت كومون ما ديوهاش عليا. قلت راه نحيد العكاز ونصوب ان سوين دو فيزاج. خليكم معايا، غادي نوريكم باش غادي نبدا هاد لو سوين اللي غادي ندير هاد النهار. ان فيت غادي ندير زيت اللوز. انا عندي لابو سيش، ولكن زيت اللوز صالح لجميع انواع لابو بوغ لو ديماكياج، ماشي حيت ابخي ما غاديش يبقى، ما غاديش نخليوه في وجهنا. انا كنديرو هكا في يدي شويه. المهم الدرا غترجع حالتها، معليش يهون عليكم، سي با غراف. تصبن. الوغ كندير الزيت هكا مزيان في وجهي، كندير باغتو. شعري لاصقه سي با غراف. ندير الزيت باش نديماكيي، باش نحيد لا طراس الماكياج. en même temps كنشوف في المرايه، سي بور سا كتشوفوني كنكحز مره. الوغ ان فيت شفراني كندير لهم هكا، كنهبطهم لتحت باش نحيد الماسكارا. الوغ ابخي غادي ندير ان جيل لافون. انا بعض المرات كنوب ما بين هذا الفيشي، هو راه مزيان لابو غراس، وما بين هذاك اللي وريتكم الغوز. هذا النهار غادي ندير هذا باسكو غادي ندير نيطواياج بروفون. هذا راه صالح لابو غراس نورمالمون ولابو ميكست، ولكن انا ما كيجينيش اغريسيف نهائيا. لابو ديالي كتسيبورتيها ميرفي. ابري كان ادغاتي من بعد منو سي تو. الوغ غادي نغسل وجهي بهذا. غادي ندير الماء دافي هكا وجهي، ماء دافي. نحيد داكشي اللي باقي بالزيت. وغادي نغسل بان جيل. هاد لو جيل هذا الفيشي كنصح الناس اللي عندهم لابو غراس يستعملوه باسكو زوين بزاف، غادي يعجبكم. الوغ مازال يدي كتزلق. الوغ غادي ندير هكا وغا اوب. وغادي نيطوايي مزيان لا زونتي اللي هي هذه. دوزتها على عيني باش نحيد البقايا د الماكياج الماسكارا هكا. وكنشد ليبونج ديالي كنعمرها بالماء، كنبدا نمسح هكا. ابري كنكمل بيدي، كنبدا ندير بحال الماساج، نطويي لي كوتي باسكو لا بليبار ديال الناس كينساو هاد لي كوتي ديال اللي حدا الشعر. سي بون نغسل. كنزيد نغسل بليبونج باش نيطوايي كومبليتمون لو جيل لافون. كنعاود هذا سميتو لو جيل نورا ديرم ديال فيشي، نورا ديرم دي فيشي.
كانت عنده واحد لا كومبوزيسيون ان بتي بو بلوس اغريسيف، وداروا هاد كومبوزيسيون جديده، فيتو سوليسيون، زادوا فيه اون بلانت. الوغ غادي نشلل وجهي بالماء دافي كومبليتومون طوبابال معليش. كومبليتومون و ميم طون ماسي. انا عندي ان سيرفيات سبيسيال ديال الوجه. الوغ كنطابوطي باش ما ناغريسيوش الوجه. خليكم معايا نمشيو ليطاب جديده. دابا غادي ندير ان غوماج. انا درت هذا الغوماج اللي انا كنخدم به، هذا سي ان بو بروفيسيونيل، سي ان غوماج بروفيسيونيل كيتباع في لي انستيتوت اللي كيبيعوا لي برودوي في pour les esthéticiens. Après doucement, mais vraiment doucement, faut pas agresser la peau. خصنا نتعاملوا على اساس ان لابو على اساس انها واحد الكائن اللي هو ضعيف واللي خصنا نتعاملوا معاه بشويه. اون بارلون دو غوماج، تفكرت كنت قلت لكم خديت واحد الغوماج من اغومازون. هذا صراحه الله جاني حرش كوميم، وليت كنديروا لو كور ولا رجلي. صراحه سي با اون بون افير الا بغيتو ديروه لوجهكم، فلهذا انا رجعت للغوماج ديالي، ولا هذاك الغوماج اللي وريتكم في الاول ديال القناه بسكر كلاصي. هذا جاني صراحه قاصح. الوغ كنانسيستي في هذا القنت. حنا اللي دايرين الدرور كتعرق لنا هاد البلاصه وما كتنفش مزيان، سكيفي يقدر البنات كاينين بنات كينوض لهم لي بوين نوار. الوغ انا كنانسيستي سور لو ني لي جو. الوغ ما ناغريسيوش هاد البلاصه، كتكون ضعيفه وما ناغريسيوش هاد البلاصه. كنديرو بعيد على لو كونتور دو زيو. الوغ غادي نغسل وجهي. نجبد لا سيرفييت et je fais ça. دابا غنديكم معايا الفابوزون. والله غادي ندير الفابوزون باش يسهل عليا التخيه ديال لي بوين نوار. اون ريلاكسا. غادي نستيريليزي لي تيركوميدون ديالي.
غادي نحيد لي بوين نوار. صراحه الله لابو ديالي انا ما فيهاش لي بوين نوار غراز لي سوان اللي كندير. هانتوما كتشوفوا ما عنديش كاع لي بوين نوار، ولكن واخا ما عنديش لي بوين نوار كنيطوايي كوميم لابو باش الا كان شي انيكسي ديال لو غرا ديال لو سيبوم كلكو بار ما نخليش الفرصه لي بوين نوار يتانستالاو. فانا هاد المساله كيديروها لي ديرماتولوج باش كنيطوايو لابو اون بروفوندور. صافي ميم البلاصه اللي ما عندكش فيها لي بوين نوار كتم النقيه ديالها. يعني كنعطي اهميه بزاف لابو ديالي باسكو عانيت واحد المده من لي بوين نوار من لي طاش، فاكتشفت ان لي سوان وفاش كتختاري لي سوان كيلفو مزيانين ماشي لي سوان اللي خرجوا لك على لابو ديالك ففريمون كيبدلوا لابو بواحد الطريقه ما يمكنلكمش تصوروها. غير خصنا نعرفوا شنو نديرو فوقاش نديروه سي تو. نتمنى انكم تكونوا فهمتوني. ولدي جالس كيلعب مورايا حيت كيخاف يبقى بوحدو، معليش. عندي واحد التقيبه في جبهتي تولدت بها كتدخلي فيها بعض المرات ان بو دو غرا. هذه ماشي بوين نوار، هي واحد طرد القطن، واحد طرد القطن واحد اللي هنايا. فانا ماشي رحيمه براسي بزاف. كنقص حق قلبي في هذا الشيء شويه وكنيطويي لابو مزيان. ولدي كيلعب بالبورطابل. فرحة الله لي سوان بالنسبه للمراه ماشي غير ان سوان لو فيزاج، واحد لو مومون دو بليزير اللي كدوزو هي مع راسها. كنتهلاو في راسنا. درت كنحيد لي بوين نوار، كنعاود نغسل وجهي، كندير لو جيل لافون اللي درت في الاول، ولكن هاد المره كنديرو بيديداتي باش نيطويي لي بوغ اللي حليت، نيطويو مزيان من الداخل. انا دائما كنصحكم بلي جيل لافون ماشي بالصابون. الصابون مهما كانت لا ماركه ديالو يكون بيو ولا ماشي بيو، الا كان الصابون فيه الصابون هو ما مزيانش للوجه خصوصا، هو ما مزيانش حتى للكور ولكن الوجه خصوصا. الدرا رجعت حالتها، هزيت لو جيل لافون. الوغ غنغسل وجهي وهنا معكم. دابا غادي ندير لو دو روز موسكي اللي كنت وريتكم واحد النهار، درتها في هاد القريعه د الماورد، كنصيفطاتها لي الوالده ديالي من المغرب. الماورد صدق لي ما عجبنيش بزاف. الوغ كنت فدرت هاد لو دو روز موسكي اللي كنت وريتكم. سينو ما الورد اللي عندكم، سينو ما بارد ولا كان ديال القرعه من الافضل، ما كيكونش فيه الكركير. المهم غادي نكالمي وجهي، نابيزي وجهي بهاد الماورد لو دو روز موسكي.
غادي نخليه واحد شويه وابخي عاد نمسح. رجعت معكم غادي نشف وجهي. عفوا arrête mon bébé وخليكم معايا. كنت غادي نحبس الكاميرا مسموحه بزاف باش ما يعاود كلشي. الوغ جيت نوريكم هالنهار واحد الماسك اللي هو زوين وعنده اون بون ريبيتاسيون تقدروا ديروه في الصيف وكيدير ان سورت ديال كيكليرسي الوجه، كيساعد على لي بوين نوار الا كان البقايا ديالكم يتحيد وكينيطوي الوجه. فهانتوما غادي نعرفكم عليه. الوغ 1 2 ACM جو سي با واش الناس كامله كتعرفها. غنديرها بالمقلوب. المهم نوريه لكم. ACM كتبان عارفه في الكاميرا كيبان بالمقلوب. المهم هذا هو هاد لا كريم اللي كيعجبني بزاف بزاف واللي عنده ريبيتاسيون زوينه. سي ان ماسك اون فيت اونتي تاش اكليرسيسون دو فيزاج، كديريه مره جوج مرات في السيمانه. فانا غادي نابليكيه حداكم. فانا ما مولفاش ندير بيدي ولكن هنا غادي ندير بيدي باسكو ما فيا ما يحبس الكاميرا ونمشي. الوغ ريغارد كيفاش داير بحال الانجل. الوغ غادي ندير هكا نتوما غادي تشوفوا كيفاش غادي يولي. فهو غير كديروه على الوجه كيلصق في الوجه. لا ماتيغ ديالو اون فيت غليونط، شنو نقولوا بحال العسل لزيجه. هو يسمح ان فيه اون فيت فيه دي زاسيد اللي كيبينيتريو مزيان في لابو، كينيطويوها و كيكليرسيو لابو. انا غادي ندير تحت الدره. قلنا هاد الدره راها مصيبه كحله، غادي نردها حالتها. غادي ندير في جبهتي. نورمالمون كنخدم دي سباتول مي لا العكز وما يديرش. دونك انا كنركز على المناطق اللي كانوا عندي فيها لي طاش باش ما يعاودوش يرجعوا لي. وخليكم معايا. انا غادي نحيد الماسك. تشوفوا رائع شالابو كيفاش كتبري. شكي كيتحيد، شتو كي كيتحيد. عجبني بزاف. اون ديري سي لابو ديالك اللي كتحيد. شتو كيفاش كيتحيد. نيطويي لابو. الوغ كتشوفوا نورمالمون كيتحيد من ان سول مورسو. غير انا جو سوي ان بو نول، نحيد مورسو واحد. جو سي با فير بيان سا. هانتوما نجري سي لابو اللي كتحيد. احساس زوين. نديري كنتقشر. نتوما كتشوفوا انا نحيد هادشي حيت ما عرفتش نحيدو في طرف واحد. نورمالمون كتحيد في طرف واحد. نحيد هادشي وهنا معاكم. اب الوغ غنشد وغندير نحيد البقايا د الماسك.
ولا غادي ندير الماسك ديال لا غرونادين ديال سيفورا. ما غالينش، كيتباعوا رخاص في سيفورا، ما غالينش، كيديروا 2 اورو شي حاجه وقيله عندنا. انا غادي ندير هذا الماسك هذا، فخليكم معايا. اوبس كيكون هكا. هوب هكا كنحلوه. اتوندي. هوب نحلوه هكا. كناخدو هاد لابارتي هادي بو غادي نبقى بيه 15 20 مينوت. حقا الماسك الاخر جلس بيه 30 مينوت. رجعت نتريلاكسا. جو في بور ا مي زونفون ان بو. فانا هاد الماسك غادي نديرو، غادي نحيدو وغادي نماسيه، اي ابخي غادي نغسلو مي تيبقى لي في وجهي واحد المده باش ندير لا كريم ديالي اللي كندير شاك سوار حيت ما كنتنازلش عليه. دابا غادي ندير لو سيروم ديال لا فيتامين سي اون امبول ديال لا مارك ديرم 5%. كيعجبوني لانه ما كيتاكسدوش، كل مره كتيتيليزي واحد كتكون معاهم هاد اللعبه هنايا هكا، وكتكون وحده خضراء. نشوف واش دايره هنا ولا درتها، راه ما كايناش في لاباط. بنوريها لكم بعد. كتكون وحده خضراء لتحت باش كتشد لتحت. انا ما بقيتش كنستعملها، كنستعمل غير يدي كتبرك. هوب كيتهرس الراس هكا. الوغ كنديرو كتكون معاهم هادي، كنديروا لها هكا هكا و نهبطو هكا. اوكي نديرو هادي مخصهاش ديباسي 24 اور في الثلاجه لان فيها بزاف كنستعملو. مخصهاش ديباسي 24 اور. الوغ كندير لو سيروم. غادي نخليه ينشف واحد شويه وغندير لا كريم. دابا غادي ندير لا كريم اللي كنت وريتكم ديال ديرماسيتيك سي 25. ديرماسيتيك سي 25. من بعد ما درنا السيروم غنضغطيو بلا كريم. فهذا كما كنت قلت لكم كريم مفتح ومرطب ومضاد للاكسده. كنت هضرت لكم عليه في واحد لا فيديو، قلبوا على لا فيديو ديالو راه كاين، كنت هضرت عليه. قلت لكم بان من احسن الكريمات اللي كانوا اللي عجبوني. الوغ كندير كومسا. فهذا واحد لو سوان اللي هو مطول ان بو، كنتمنى نقدر نحط لكم كامل في خطره واحده، سينو نصور لكم ابري، ندير لكم اون بارتي ابري. هذا يمكن نديروه ميم في الكونتور دو سيو لي با اغريسيف. فيه لا فيتامين ا، فيه لا فيتامين سي، فيه لا فيتامين او باردون او، اي فيه لا فيتامين فيه لا فيتامين بي 5 وفيه لا بوليفينول. صافي سي بون. كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. انا مازال غادي نزيد نماسي الكريم ديالي. كنقول لكم بسلامه، وإلا عجبكم الفيديو خليولي لايك.